السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في لاشين ديالنا اجيت فاليدي. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا اون بارتي ديال لو بروميير شابيتر ديال لو موديول دو probabilité. غنتعرفوا على لا ديفينيسيون ديال الاناليز كومبيناتوار وaussi غنشوفوا علاش كيرتكز وشنو اللي خاصنا نضبطوا مزيان باش نقدروا نخدموا لو جور دو ليكزامان لي زيكزيرسيس اللي غيتحطوا عندنا ونجيبوا فيهم دي بون نوت. Bon, comme une définition de l'analyse combinatoire est le développement de quelques techniques permettent de déterminer le nombre de résultats possibles d'une expérience aléatoire. C'est-à-dire que l'analyse combinatoire ما هو إلا واحد الطريقة ديال العد أو ديال الحساب اللي كتمكنني وكتخول ليا باش نعرف شحال عندي من إمكانية في واحد التجربة عشوائية. باش نقدر نتمكن انا من هاد الاناليز كومبيناتوار ونقدر نتعمق فيه خاصني اولا نعرف ثلاثه الحوايج اللي هما ليفيكتيف لوردر اي لا ريبيتيسيون. ليفيكتيف كينقسم ليا لجوج، عندي ليفيكتيف توتال اللي كيمثل ليا المجموع ديال كاع دوك لي زيليمون اللي عندي في الاكسبيريونس ديالي وكنرمز ليه بان صغيره، وعندي لو نومبر دي تيراج واللي كنرمز ليه ببي واللي كيمثل ليا شحال من سحبه سحبت في هاد ليكسبيريونس. بون لوردر واللي هو الترتيب، هاد الترتيب كينقسم ليا حتى هو بدورو لجوج ديال الحوايج او لجوج ديال الاصناف، عندنا اوردوني و نون اوردوني. كيفاش اوردوني؟ سيتادير خاصني في هاد ليكسبيريونس واجب عليا انني نحترم الترتيب، يعني الترتيب هو شي حاجه مهمه، يعني الا سبقت ليليمون الاول عاد ليليمون الثاني ماشي هي الا سبقت ليليمون الثاني عاد ليليمون الثالث الاول. ناخذ كوم ديفينيسيون كوم ان اكزامبل باردون، نقدروا ناخذ مثلا انا تيغيت 2 و3 عطاتني 23، ولكن ملي غنسبق 3 على 2 غتعطيني 32. دونك هنا الترتيب مهم، يعني كيختلفوا ليا 23 ماشي هي 32. فاش غندوز للصنف الثاني هو نون اوردوني. عندي هنا في النون اوردوني عندي الترتيب ماشي مهم، يعني سوا سبقت ليليمون الاول عاد ليليمون الثاني او ليليمون الثاني عاد ليليمون الاول بحال يعني بي كتساوي ا و ا كتساوي بي بحال مثلا في ليكزامبل ديال ناخذ بالارقام باش نقدروا نسهلوا علينا. الا تيغيت مثلا 2 عاد تيغيت الثاني 2 بحال تيغيت 2 عاد 2 بحال سوا سبقت هذه ولا هذه فهما ميم شوز غيعطيوني 22 في الاخر. ندوز لثالث حاجه اللي هي لا ريبيتيسيون. لا ريبيتيسيون اللي هي كتعني ليا التكرار، يعني الاعاده، حتى هي فيها جوج ديال الاصناف، سواء كتكون عندي افيك ريبيتيسيون او لا سون ريبيتيسيون. افيك ريبيتيسيون شنو كنعني بها؟ يعني الحاجه اللي خديتها عندي الحق انني نعاود نردها اولا ناخذ بحالها. سون ريبيتيسيون الحاجه اللي خديتها ما عنديش الحق انني نعاود ناخذ بحالها اولا نردها. Bon, dans l'analyse combinatoire, il existe 4 types de situations. وغادي نتعرفوا عليهم في هاد لا فيديو، une partie منهم غنتعرفوا عليها في هاد لا فيديو و لي بارتي الاخرين غادي نتعرفوا عليهم في لي فيديو الجايين ان شاء الله. بون اول سيتوياسيون عندنا هي لي زابليكاسيون. شنو كيقول لك؟ كتقول لك هاد لابليكاسيون dans un ensemble de n éléments on tire avec répétition p éléments qui sont ordonnés. يعني في واحد المجموعه او في واحد لو جروب ديال ان اليمون اللي واحد الجروب اللي كيتكون ليا من ان اليمون كنسحب افيك ريبيتيسيون يعني بالتكرار، يعني عندي الحق انني الحاجه اللي خديتها نعاود نردها. بي اليمون كنسحب بي اليمون كي سون اوردوني كيف ما قلنا قبيله اللي كيحافظوا لي على الترتيب، اللي الترتيب فيهم مهم. شنو كي alors que هاد الكاردينال اوميغا ايغال n à la puissance p. غندوزو نشوفو دي زيكزامبل باش نقدروا نتمكنوا مزيان من هاد لو تيب ديال لي سيتوياسيون ديال الاناليز كومبيناتوار. عندي واحد نوطي بيان اللي خاصني نضبطها باللي n à la puissance 0 كتساوي ليا 1 و n à la puissance 1 كتساوي ليا n. خاصني نعقل عليهم. Comme un exemple, خديت un code se compose de 6 chiffres. Combien de codes peut-on former? واحد الكود سواء ديال التليفون سواء ديال مشكان عندي كيتكون ليا من 6 ديال لي شيفر، 6 ديال الارقام.
ياك قال لك combien de code peut-on former شحال من كود نقدر انا نفورمي بهاد 6 ديال لي شيفر اللي غيعطيوني. كيف ما كنعرفوا باللي عندنا في اللوحه ديال الارقام عندنا 10 ديال الارقام اللي هما من 1 حتى 10 باردون من 1 حتى 9 من 0 حتى 9 باردون كتكون بحال هكا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 et 9 10 ديال الارقام كيكونوا عندي في اللوحه ديال اللي كنطابي بها لي شيفر ديالي. يعني انا عندي 10 ديال لي شوا. بون فاش كنجي في لي سوليوشن اول حاجه خاصني نديرها هو نحط هذوك الركائز اللي قلت لكم في الاول بلا بهم ما نقدروش نخدموا هاد لاناليز كومبيناتوار اللي هما ليفيكتيف لوردر لا ريبيتيسيون. كنشوف ليفيكتيف شحال عندي. قلنا ان قبيله باللي هي ليفيكتيف توتال يعني لي زيليمون اللي عندي كاملين في هاد اللي غنتيغي منهم لي زيليمون كاملين اللي غنقدر انني نتيغي منهم. هنا فاش كنجي نشوف شحال عندي 10 ديال الارقام اللي نقدر ناخذ منهم اللي نقدر هاد السته هادو يكونوا من بيناتهم عندي 0 1 2 الى اخره. بون فكنقول باللي ان هي 10. كنجي لبي قلنا قبيله باللي هي لو نومبر دي تيراج يعني عدد السحبات اللي غادي نسحب. شحال عندي انا الحق؟ كما كتشوفوا هنا قالك ان كود سو كومبوز دو 6 شيفر يعني عندي الحق نسحب 6 ديال الارقام كيف ما بغاو يكونوا سواء ناخذ 4 7 9 10 اللي كان. مهم ما يفوتوش ليا هاد لي دي شيفر. وكنقول باللي بي كتساوي لي 6 يعني لو نومبر دي تيراج هو 6. دابا غادي نشوف واش هاد ليكسبيريونس اللي غندير دابا انا واش اوردوني ولا نون اوردوني. اول حاجه كنشوف هذا سي ان كود يعني ما خاصنيش نغلط في دوك الارقام. يعني مثلا الا درت 74 ماشي هي الا درت 47 يعني هادو مختلفين. مهما انهم مختلفين وما كيساويوش بعضياتهم يعني غادي يخلقوا لي مشكل الا غلطت فيهم ما غاديش تحل لي هذا لو كود هذا. دونك كنقول باللي هاد ليكسبيريونس اللي عندي هي اوردوني. باردون كندوز لا ريبيتيسيون كنشوف واش افيك ريبيتيسيون ولا سون ريبيتيسيون باش نعرف شنو غادي خاصني نطرح على راسي واحد السؤال. غنقول واش يمكن ليا انني العدد اللي سحبته نعاود ناخذو ولا ما يمكنش ليا؟ بيان سور يمكن ليا حيت هذا اللوحه كنطابي فيها ان كود والكود يقدر يكون مثلا 22 ها هو تعاود لي لو شيفر دو 4 ديال المرات. يقدر يكون مثلا 000 يقدر يكون مثلا جو سي با كوا يقدر يكون 12 يعني لامبورط كان. دونك هنا كنقول باللي عندي لا ريبيتيسيون يعني افيك ريبيتيسيون. فكنجي وكنحسب كنطبق هاد القاعده اللي قلنا قبيله ديال كاردينال اوميغا كيساوي لي ان على بويسونس بي. وكنجي هنايا وكنكتب دونك كاردينال اوميغا ايغال شحال عندي هنايا ان عندي هي 10 و بي هي 6. دونك كنقول 10 و 6 وكنديرها في الكالكاتريس وكتعطيني هي مليون. بون شنو كنقول في الاخر؟ هاد الجمله هذه ضروري ما خاصني نقولها ديال on peut former 10 000 codes différents millions codes différents.
ندوزو ليكزامبل الثاني. هاد ليكزامبل الثاني شنو كيقولوا ليا؟ كيقولوا on lance un dé équilibré 4 fois de suite. Quel est le nombre de dispositions possibles؟ كيقول لك بلي حنا غادي نلونسيو، يعني غادي نلوحو واحد النرد هو داك اللي كيلعبوا به، كيكون واحد المكعب فيه بزاف ديال الوجوه، وكل وجه كيكون فيه واحد العدد معين. حنا قال لك في هاد ليكزامبل quel est le nombre de dispositions possibles، يعني حنا واحد 4 فوا، قال لك شحال من وضعيه ممكنه، شحال من وضعيه ممكنه عندي في هاد اللوحات الربعه اللي غنلوح. دونك قلنا كيف ما قلنا قبيله، اول حاجه 3 د الحوايج خصنا نحدوهم ونكونوا ضابطينهم، اللي هما ليفيكتيف، لوردر اي لا ريبيتيسيون. كنشوف ليفيكتيف ديالي، اول حاجه كنشوف ليفيكتيف توتال اللي هو ان، شحال عندي انا من شحال عندي في هاد من اليمون. فاش كنجي نشوف كنلقى بلي انا هنا عندي 6 ديال لي زيليمون. 6 علاش؟ حيت عندي 6 ديال الوجوه، وكل وجه فيه واحد الرقم معين، وكل وجه كيمثل ليا واحد البوزيسيون من دوك لي بوزيسيون اللي انا باغا. بي شحال هي 4. علاش؟ حيت قال لك اون لونس ان دي équilibré 4 fois ensuite، يعني 4 ديال المرات متتاليين، يعني 4 المرات غادي نشوف شحال عندي من بوزيسيون. كنشوفوا هنايا واش ليكسبيريونس عندي اوردوني ولا نون اوردوني. بيان سور غتكون اوردوني. كنجيو لا ريبيتيسيون، واش افيك ريبيتيسيون ولا نون. بيان سور هنايا غتكون افيك ريبيتيسيون. علاش؟ غتكون عندي افيك ريبيتيسيون حيت فاش غادي نلوح انا المره الاولى تقدر تجي في الفصل الاول، فاش غنلوح بور لا دوزيام فوا تقدر تجيني في الفاس واحد اخر مختلف، فاش غندوز فاش غنلوح لا تروازيام فوا تقدر تجيني في لو ميم فاس اللي جاتني فيه المره الاولى، يعني تقدر تعاود ليا داك الفاس يبقى يتعاود غير هو، ممكن الا كان عندك الزهر، يعني هنا افيك ريبيتيسيون. بون شنو كنقولوا alors كاردينال اوميغا شحال كيساوي؟ هو 6 à la puissance 4. غتعطيك هي 1269 باردون. دونك هنا شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا باللي العدد ديال الامكان شحال عندي من ديسبوزيسيون بوسيبل، عندي 1296. نكتفي بهذا القدر بوغ هاد لا فيديو هذا، ونلتقي في الفيديو المقبل. كنتمنى انكم تشاركونا التساؤلات ديالكم سواء في لابواط ايميل ولا في لي كومونتير، وتعاونوا بسبسكرايب وتفعلوا الجرس، وما تنساوش جيم الى عجبكم الفيديو.